بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. لا يزال الحديث موصولا في التعليق على كتاب الروض المربع في كتاب الزكاة. تفضل الشيخ، من وقفنا؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللمستمعين ولجميع المسلمين، آمين. قال المصنف رحمه الله: فإن كان المالك في بلد وماله في بلد آخر، أخرج زكاة المال في بلده، أي بلد به المال كل الحول أو أكثر، دون ما نقص عن ذلك، لأن الأطماع إنما تتعلق به غالبا بمضي زمن الوجوب أو ما قاربه. وأخرج فطرته في بلد هو فيه، وإن لم يكن له به مال، لأن الفطرة إنما تتعلق بالبدن كما تقدم. نعم. ذكرنا سابقا مسألة، وهي أن زكاة المال تتعلق بالمال ذاته، وزكاة البدن تتعلق بالنفس أو البدن. وبالتالي فلو أن عندنا شخصا وجبت عليه زكاة مال في بلد آخر، هو من أهل أبها وسافر مثلا إلى الرياض، وماله في أبها، عنده مثلا بهيمة أنعام في أبها، سائمة من الغنم أو من الإبل أو نحوها، فأين يخرج الزكاة؟ زكاة سائمة بهيمة الأنعام سيخرجها في أبها. ولو افترضنا أنه حل عليه العيد، عيد الفطر، وهو في الرياض، فزكاة الفطر سيخرجها في الرياض لأنها تتعلق بالبدن. ولذلك قال المصنف: فإن كان المالك في بلد وماله في بلد آخر، أخرج زكاة المال في بلده. بلد إيش؟ بلد المال. قال: أي بلد به المال كل الحول أو أكثره، يعني العبرة بكون هذا المال كل الحول أو أكثره في هذا البلد، دون ما نقص عن ذلك. دون ما نقص عن ذلك يعني دون ما نقص عن أكثر الحول، لأن الأطماع إنما تتعلق به غالبا بمضي زمن الوجوب أو ما قاربه. قديما إذا كان الناس يرون هذا عنده إبل أو عنده غنم أو عنده بقر أو عنده مزارع وفيها حبوب وثمار، فالأطماع تتعلق بمكان هذه الحبوب وبمكان هذه الأنعام، فتخرج الزكاة في مكانها. قال: وأخرج فطرته في بلد هو فيه، وإن لم يكن له به مال. لو افترضنا أنه ذهب إلى الرياض أو إلى مكة أو إلى جدة زائرا، يريد أن يبقى فيها فترة من الزمن، فنقول: أنت ستخرج زكاة الفطرة أو زكاة الفطر ستخرجها في البلد الذي أنت فيه عندما انتهى رمضان وحل عليك العيد فيه. قال: وأخرج فطرته في بلد هو فيه، وإن لم يكن له به مال، لأن الفطرة إنما تتعلق بالبدن، وقد تقدم هذا. نعم، تفضل. ويجب على الإمام بعث السعاة قرب زمن الوجوب لقبض زكاة المال الظاهر، كالسائمة والزرع والثمار، بفعله صلى الله عليه وسلم وفعل الخلفاء بعده. هذه مسألة إرسال أو بعث السعاة لقبض الزكاة، ولا يزال بحمد الله عز وجل إلى يومنا هذا الجهة المسؤولة في بلدنا ترسل السعاة والمهتمين من مصلحة الزكاة والدخل لقبض زكاة الأموال الظاهرة، فهم يرسلونهم إلى مناطق مختلفة. فمثلا فرعهم الذي في عسير يرسل إلى المناطق المتعلقة أو المرتبطة به في منطقة عسير. قال: ويجب على الإمام. الإمام هنا من المقصود به؟ الحاكم أو الوالي. بعث السعاة. السعاة هم نواب الإمام الذين يجمعون الزكاة، ويتمثلون الآن في مصلحة أو في ما اسمها هيئة الآن، هيئة الزكاة والدخل. نعم. قال: قرب زمن الوجوب، يعني يكون بعثهم قريبا من زمن الوجوب. طيب، كيف يعرفون زمن الوجوب؟ أيوة، طبعا إن كان من الزرع ونحوه فبمواسمه المعروفة. أهل الزراعة يعرفون متى يزرع البر ومتى يحصد، ومتى تزرع الذرة ومتى تحصد.
وإن كان من الغنم فقالوا غالبا أن أهل المواشي ونحوها يخرجون زكاتهم قريبا من رمضان، فإن الناس دائما يتحرون الشهر المبارك بإخراج الزكاة فيه أو قريبا منه أو بعده، فدائما تجد الناس يبدأون غالبا هيئة الزكاة هذه تبدأ من شهر رجب، ينتشرون من هذا الشهر ويبدأون في جمع الزكاة. وقد ذكرنا سابقا أن تقديم الزكاة لا بأس به، وسيأتينا بعد قليل تأكيدا على هذه المسألة. قال لقبض زكاة المال الظاهر كالسائمة والزرع والثمار. الأموال تقدم معنا في أول الكلام في أحكام الزكاة أن الأموال قسمان. من الأموال ما هو مصنف على أنه من الأموال الظاهرة مثل بهيمة الأنعام والحبوب والثمار ونحوها، ومنه ما هو مصنف على أنه من الأموال الباطنة ويمثلها النقدين الذهب والفضة والنقود التي مع الناس. بقي عندنا إشكال في عروض التجارة. الفقهاء قديما يصنفون عروض التجارة أنها من الأموال الباطنة، لكن اليوم يصعب تصنيفها من الأموال الباطنة لأنها تظهر للناس، اللي عنده محلات تجارية، عنده سوبر ماركت، ولا عنده مغسلة ملابس، ولا عنده ورشة لإصلاح السيارات، هذه ظاهرة يرونها الناس فليست أموالا باطنة، ولذلك يختلف هذا الحكم باختلاف الزمان. ثم ذكر الأدلة على بعث السعاة، قال لفعله صلى الله عليه وسلم وفعل الخلفاء بعده. قالوا ومن الأسباب التي ترغب أو توجب بعث السعاة أن من الناس من لا يزكي، ومن الناس من لا يعرف الواجب عليه، ومن الناس من يهمل، ففي هذا كله تذكير. من لا يزكي يبين له أن الزكاة واجب عليه ويخرجها، ومن نسي ينبه، ومن كان لا يعرف يعلم، فبعث السعاة أمر مطلوب. نعم تفضل. ويجوز تعجيل الزكاة لحولين فأقل، لما روى أبو عبيد في الأموال بإسناده عن علي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم تعجل من العباس صدقة سنتين، ويعضده رواية مسلم فهي علي ومثلها. هذه مسألة تعجيل الزكاة، والمذهب هنا ذكر أنه يجوز تعجيل الزكاة لحولين فأقل. طيب، لحولين قادمين غير الذي وجب عليه، ولا حولين بالذي وجب عليه؟ مستقبل غير الذي وجب عليه. نعم. فمثلا عندنا شخص تجب زكاته في شهر رمضان من هذا العام، وعنده 50 من الغنم، فقال أنا أريد أن أتعجل زكاة هذه الغنم، فكم يخرج؟ لا، 40 التي هي هذا العام، و40 للعام المستقبل القادم، و40 للذي يعني شاه عن فيخرج 3 شياه، عن عامه هذا شاه، وعن عامه المستقبل شاه، وعن الذي يليه شاه. هذا معنى تعجيل الزكاة هنا، وهذا هو المذهب. طبعا في خلاف أيضا داخل المذهب، في رواية أن التعجيل يكون لسنة واحدة، وفي رواية أنه يكون ل3، لكن المذهب المعتمد هو أنه يجوز تعجيل الزكاة لحولين. وذكر الدليل على ذلك، قال لما روى، وهذا وفاقا للحنفية والشافعية. الحنفية والشافعية هم مع الحنابلة في هذه المسألة في جواز تعجيل الزكاة، والخلاف بينهم واقع في المدة، هل نعجل لحول أو لحولين أو ل3. نعم. قال لما روى أبو عبيد في الأموال بإسناده عن علي أن النبي صلى الله عليه وسلم تعجل من العباس صدقة سنتين. وهذا الحديث عند أحمد وأبي داود، ولفظه عندهما أن العباس سأل النبي صلى الله عليه وسلم في تعجيل صدقته قبل أن تحل، فرخص النبي صلى الله عليه وسلم له في ذلك. طيب، هنا ملحظ، المصنف أورد الحديث بإسناده عن أبي عبيد في الأموال، لم يرده بإسناده، إنما أورده عن أبي عبيد في الأموال. طيب، لماذا لم يرده وهو في المسند عند أحمد وعند أبي داود؟ وفقهاء الحنابلة إذا كان الحديث عند أحمد أو عند أبي داود دائما يريدونه من طريق أحمد أو من طريق أبي داود، لأن أحمد إمام المذهب، وأبو داود هو أحد الرواة عن الإمام أحمد، يعني أحد، فهو مصنف على أنه من فقهاء الحنابلة، ولذلك هناك كتاب اسمه مسائل الإمام أحمد رواية أبي داود السجستاني. فلماذا هو أخرجه من طريق أبي عبيد؟ قالوا لعله أخذه أو نقله عن غيره من فقهاء الشافعية ونحوهم، ودائما فقهاء الحنابلة ينقلون كثيرا عن فقهاء الشافعية. تفضل.
وإنما يجوز تعجيلها إذا كمل النصاب لا عما يستفيد. وإنما يجوز تعجيلها إذا كمل النصاب لا عما يستفيده. قالوا طبعا هذا حكاه ابن قدامة في المغني إجماعا، وابن رجب رحمه الله ذكر قاعدة تتعلق بهذه المسألة في قواعده، قال: العبادات كلها سواء كانت بدنية أو مالية أو مركبة منهما لا يجوز تقديمها على سبب وجوبها. ما المقصود بهذه العبارة؟ يقول إذا اكتمل عنده النصاب جاز له التعجيل، ويضربون على ذلك أمثلة. أنا أعطيت قبل قليل مثال، شخص عنده 50 شاه من الغنم، كم الذي يجب عليه؟ شاه عن هذا العام. طيب ولو عجل عن عامين قادمين صار عليه 3، عن هذا العام 1 وعن العامين القادمين 2، صار المجموع 3. لو افترضنا أن يعني عندنا الآن أكثر من احتمال يكون عنده 50 شاه، احتمال آخر يكون عنده 40 شاه، فهل نقبل منه التعجيل لعامين قادمين؟ لا، نقبل منه إخراج الزكاة لهذا العام، أما التعجيل لعامين قادمين لا. لماذا؟ سينقص النصاب. إذا أخرج شاه صار الذي عنده كم؟ 39، و39 ليست نصابا. طيب عندنا احتمال آخر، أنه أخرج مثلا عن هذا العام شاه، وعن العام القادم شاه، والذي بعده شاه، صار عنده 3 شياه، ثم أنه أثناء العام الذي بعد القادم، يعني أحد الأعوام الذي تعجل زكاته، ماتت نصف الشياه اللي عنده، يصح التعجيل منه ولا ما يصح؟ يصح التعجيل منه، يصح التعجيل منه، لأنه حين الإخراج كانت مكتملة. نعم، هذا المقصود. وإنما يجوز تعجيلها إذا كمل النصاب لا عما يستفيده. أما ما يستفيده، تعرفون الغنم تتوالد، فربما عجل ل3 أعوام، أو يعني عامه هذا وعامين قادمين، ثم في العام الثالث بعد عامه هذا أو في الثاني صار عنده 120 130 200، فنقول العبرة بما قد أجله سابقا. طيب لو صار عنده زيادة، قالوا ننظر، فإن كان عليه زيادة أخذت منه. مثلا الآن هو عجل، أخرج زكاة 40 رأسا واحدا عن هذه السنة، وأخرج باعتبارها 40 أو 50، باعتبارها 50 أخرج شاة للعام القادم وشاة للذي بعده. بعد عام صار الذي عنده 200 كم فيها؟ فيها 200. طيب نقول أنت قد أخرجت شاه، أخرج شاه الآن ثانية لأنها زادت عندك. واضح؟ نعم، تفضل. وإذا تم الحول والنصاب ناقص قدر ما عجله صح وأجزاء، لأن المعجل كالموجود في ملكه. فلو عجل عن 200 شاتين فنتجت عند الحول سخلة لزمته ثالثة، وإن مات قابل معجلة أو استغنى قبل الحول أجزأت، لا إن دفعها إلى من يعلم غناه فافتقر، اعتبارا بحال الدفع. نعم، هذا كله تفريعا اللي ذكرناه قبل قليل. يقول: وإذا تم الحول والنصاب ناقص قدر ما عجله صح وأجزأه، لأن المعجل كالموجود في ملكه. ذكرت قبل قليل المثال، إذا عنده 40 فنقول يخرج زكاة هذه السنة الواجبة عليه ولا يصح منه التعجيل، لأن الذي عنده 40. طيب لو افترضنا أن عنده 41 يجوز أن يعجل مقدار 2. طيب السنة الثانية ناقصة، صح ولا لا؟ لأنه الآن بيخرج عنده 41، أخرج شاه عن السنة هذه، كم بقي؟ أخرج شاه عن السنة اللي بعدها، كم بقي؟ 39. قالوا يصح في هذه الصورة. وإذا تم الحول والنصاب ناقص قدر ما عجله، يعني النقص بقدر ما عجله فقط. واضح الفرق بينه وبين الأولى؟ طيب، صح وأجزأه، لأن المعجل كالموجود في ملكه، الذي عجله هو كالموجود. ولذلك هنا قاعدة أيضا ذكرها ابن رجب في قواعده: هل المعجل كالموجود ولا كالتالف؟ المذهب أن المعجل كالموجود، ما عجله له حكم الوجود عنده.
قال فلو عجل عن 200 شاة شاتين فنتجت عند الحول سخلة لزمته ثالثة. يعني شخص مثلا زكاة ماشيته في محرم، وفي رمضان كان عنده 200 شاة فأخرج شاتين، وما بين رمضان وما بين شهر محرم نتجت عنده سخلة، فصار عليه كم؟ صار عنده 201، و201 فيها كم؟ 3. فيقول فلو عجل عن 200 شاة شاتين فنتجت عند الحول سخلة لزمته ثالثة. وهذا مثل ما ذكرت لكم قبل قليل. وإن مات قابض معجلة أو استغنى قبل الحول. إيش معنى استغنى؟ صار غني، صار غنيا، أجزأت لا إن دفعها إلى من يعلم غناه فافتقر. مات قابض معجلة الذي قبضها توفي، أو صار غنيا قبل الحول، هو قد عجلها وأعطاها شخص كان فقير، وبعدين توفي والده ووالده غني، ورث من والده ملايين. السنة هذه هو فقير، والسنة القادمة غني، ولكنه قد أخذ الزكاة ليش؟ المعجلة. واضح؟ هذا معناها. وإن مات قابض معجلة أو استغنى قبل الحول أجزأت، ففي هذه الصورة تجزئ. قال لا إن دفعها إلى من يعلم غناه فافتقر، بعكس الأمر. لو كان يعلم أنه غني ودفعها إليه ثم صار فقيرا قلنا لا، لأنك حينما دفعتها هو لم يكن مستحقا، بعكس الصورة السابقة. في الصورة السابقة أن دفعتها إليه وهو فقير، فلو افترضنا أنه صار غنيا فنحن نحاكمه إلى الصورة التي كان فيها حال الدفع وهو الفقر. أما الصورة الثانية العكس، أنت دفعتها إليه وهو غني، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تحل لغني ولا لقادر أو لمكتسب، فالزكاة لا تحل، لا يحل دفعها لغني. تفضل. فين هذه؟ وإنما يجوز تعجيلها إذا كمل النصاب. أيوة، الآن ذكرت أن الذي عنده مثلا 50 سيعجل لكم؟ 3 سنوات على المذهب، سنة لهذه السنة التي وجبت عليه وسنتين قادمتين. طيب، هل نتصور أن هذه الغنم ستبقى 50؟ لا، لابد أن تتوالد. لو افترضنا أنها بعد سنتين هو قد عجل الزكاة واخرجها، فصارت بعد سنتين 120 200 300، فنقول أنت التعجيل السابق عجل عن النصاب فقط، أما الذي تستفيده من زيادة فحكمها في كل سنة. واضح؟ السنة هذه عنده 50 وأخرج شاه، هذا صحيح، وعجل سنتين قادمتين. السنة القادمة صارت الغنم اللي عنده 130، قلنا قد عجلت واحدة ونأخذ منك واحدة ثانية، تمام؟ والسنة اللي بعدها صارت مثلا 250، قلنا جب شاتين، عندك شاه معجلة وشاتين واجبة. يعني لا يجوز تعجيلها باللي يستفيد. ايوه، لأن ما هو معروف اللي يستفيد، ما هو معروف هل يستفيد في السنوات القادمة كثير ولا قليل، لكن في وقتها تحسب في وقتها. نعم، واضح؟ نعم. ايوه، يقول ايش فائدة التعجيل؟ ما هي الفائدة والمصلحة من التعجيل؟ أيوة، المصلحة للفقير، المصلحة للفقير، خاصة لو افترضنا أن في بعض السنين تأتي أزمات أو كوارث أو حروب، فنقول نحن نعجل الزكاة حتى ننفع هؤلاء الفقراء والمحتاجين. فلو افترضنا مثلا أن في بلد من البلدان عندنا في المملكة لا سمح الله صار فيه زلزال وتأثر الناس، أعطيك مثال، لما قبل سنوات صار عندنا هزات في منطقة اسمها العيس وأجلوا الناس من مناطقهم، والمنطقة تلك فيها فقراء وفيها محتاجين كثير، فكوننا نعجل الزكاة ونعطيها هؤلاء المحتاجين، اللي يريد أن يستأجر يستأجر، والذي يريد أن ينفق ينفق، فهذا في مصلحة للفقير. في مسألة المال يا شيخ في البلد، إيه؟ الآن المواد في البلد، نعم، وزكيها في أي بلد، الآن صارت صدقت. إيه، هذه من النوازل. يتكلم الشيخ الآن الأموال صارت في البنوك، فنحن عندما نقول المال يزكى في البلد الذي هو به، هل العبرة مثلا
بمصرف الراجحي باعتبار أنه في أبها باعتبار أنه من أهل أبها، ولا نقول الاعتبار بمركز البنك مثلا في الرياض؟ موجود هذان الاحتمالان عند المعاصرين. منهم من يقول العبرة بمحله في بلدك الذي فتحت الحساب فيه، تمام؟ فمثلا أنت من أهل أبها وفتحت الحساب في أبها فالعبرة في أبها. ومنهم من يقول لا، نعتبر بمركز البنك، فإذا كان مركز البنك في الرياض فالعبرة بمركزه في الرياض، أو إن كان مركزه في جدة فالعبرة بمركزه في جدة. هذان قولان عند المعاصرين. الأقرب والله أعلم الأول لأن يعمم الحاجة للناس، لأن لو قلنا الاعتبار بمركز البنك أفضى إلى الناس كلهم ما يخرجون زكاتهم إلا في منطقة واحدة، وصار تضرر بقية الفقراء والمحتاجين في المناطق الأخرى. فالقول الأول أقرب، ويعني أقرب للقواعد الفقهية المتقدمة عند المتقدمين ولمصلحة الفقراء. ولا يستحب تعجيل الزكاة لماذا أتى بهذه العبارة؟ هو قال قبل قليل يجوز تعجيل الزكاة، ثم قال هنا ولا يستحب، يعني إيش؟ خلاف الأولى. هذا اللي يسمونه خلاف الأولى. يعني نحن نقول يجوز أنك تعجل الزكاة، لكن ترى ما هو الأفضل، يعني ليس هو الخيار الأفضل تعجيل الزكاة. السبب أنهم قالوا هذا لوجود الخلاف في المسألة، ولذلك ابن مفلح في الفروع يقول وقد يقوم احتمال باعتبار المصلحة في ذلك، فإذا كانت هناك مصلحة صار التعجيل مستحبا. وابن مفلح هذه العبارة أتى بها من شيخ الإسلام ابن تيمية. إذا كان هناك مصلحة للتعجيل مثل ما ذكرت لكم قبل قليل، بلد أو ناس في منطقة صار عندهم شدة حاجة أو فقر أو حرب أو نحوه، فنقول تعجيل الزكاة لأجل هذا الظرف يصير مستحب. نعم. ولمن أخذ الساعي منه زيادة أن يعتد بها من قابله، قال الموفق إن والتعجيل. يعني الساعي الذي يجمع الزكاة جاء عندك 100 من الغنم أو 120. 120 كم فيها؟ من 40 إلى 120 فيها شاة، صح؟ طيب هو أخذ شاتين، يمكن أخطأ أو فهم أن 120 فيها شاتين، هي من 121 تبدأ شاتين، فأخذ شاتين، فقال ما دام أخذ زيادة يعتد بها من السنة القابلة. يعني إذا جاء من السنة القابلة قال ترك العام أخذت مني شاتين، فالشاه عن العام وشاه عن هذه السنة. قال الموفق إن والتعجيل، يعني هذا قيد من موفق ابن قدامة، وإذا قال الموفق يقصد به ابن قدامة صاحب المغني، فقال إن نوى بها التعجيل، لأن التعجيل قبل قليل ذكرنا أنه جائز. نعم تفضل. نعم. بعد مدة صلاة 3 سنوات 4 سنوات رجع اشترى وحال عليه. أي. هل يكتفي يعجل ولا يطلع حكم؟ أيوة، يقول إن نوى التعجيل وعجل، يعني مثلا عجل للحول هذا أخرج زكاته لعامين قابلين، ثم إنه باع هذه الغنم فصار ما عاد عنده غنم، فهل نقول التعجيل الذي قمت به صحيح ولا نردها له؟ ها؟ أيوة، العبرة بزمن التعجيل. نعم. يقول الشيخ لو اشترى مرة ثانية وحال عليه الحول خلاص انقطع الحول السابق ببيعه لما عنده انقطع الحول، وما شراه بعد سنة حتى لو أنه مثلا اليوم باع وبكرة شرى، قلنا ما بعته اليوم ينقطع الحول إلا بالقيد اللي ذكرنا، لا يكون ذلك حيلة. أما إذا كان حيلة فإنه إذا كان الغنم يبيع فيها ويشتري فصارت عروض تجارة. لكن اللي فهمت من سؤاله أنه يقصد أنه كان عنده مثلا 100 رأس من الغنم باعها لظرف معين، وبعد مثلا سنة اشترى غنم جديدة للقنية، يعني للسائمة ليست لعرض التجارة. نعم. السؤال الأول إذا كان شخص ولي على هذا نعم. في محجور ولا شيء يجوز له التعجيل؟ أيوة، الآن عندنا مصلحتان، مصلحة الفقير في التعجيل ومصلحة الغني، واللي يعبر عنها الفقهاء بالأحظ. ما هو الأحظ له؟ إذا نظرنا إلى المصلحة الأقوى في هذه المسألة فمصلحة مصلحة الذي هو ولي عليه أقوى. يعني الآن عندنا شخص عنده يتيم وهو ولي على هذا اليتيم، واليتيم هذا له غنم،
فعنده مثلا 200 من رأس من الغنم، فقال أنا سأعجل زكاتها لهذه السنة والقادمة. فنقول الآن هل الأفضل التعجيل ولا ترك التعجيل؟ ترك التعجيل أولى هنا. لماذا؟ لأنك تراعي أنت مصلحة ولذلك قالوا ينظر لمن هو ولي عليه بالأحظ ومصلحته أولى هنا. لماذا قدمنا مصلحته على مصلحة الفقير؟ لأن هذه مصلحة خاصة وتلك مصلحة عامة، وهذه فيها نصوص أقوى من الأخرى، ولأن له جانب ائتمان ومؤتمن في هذه المسألة. نعم. فيه مسألة الشيخ لو عجل ثم ارتد ثم أسلم، أي يعني في فترة هذا نلزم بالزكاة ولا نقول ترى أنك ارتدت أحبطنا عنك؟ والله اللي يظهر لي طبعا الفقهاء يقررون على أن في مثل هذه المسألة وفي غيرها هل الردة تحبط جميع الأعمال السابقة وبالتالي لا يصلح له أي عمل، ولا إذا رجع مسلما صحت له أعماله السابقة. أي. وإن مات قابل معجلة نعم. أو استغنى قبل الحول أجزأت. أي. إذا مات واضح لأنه مات وهو على الإسلام، لكن الردة لأن فيها خلاف على القولين هذه. منهم من قال أن الردة تبطل العمل السابق كله، بكفره أصبح عمله السابق باطلا. ومنهم من قال لا، إذا ارتد بقيت أعماله السابقة صحيحة، وننظر إن رجع أسلم سلمت له الأعمال السابقة، وإن بقي على كفره بطلت. فهذان قولان أيضا موجودان عند الفقهاء ينبني عليها الخلاف في هذه المسألة. تفضل. باب أهل الزكاة، وهم 8 أصناف لا يجوز صرفها في غيرهم من بناء المساجد والقناطر وسد البثوق وتكفين الموتى ووقف المصالح وغيرها من جهات الخير، لقوله تعالى إنما الصدقات للفقراء والمساكين الآية. أحدهم الفقراء. طيب، الآن هو يتكلم في باب جديد وهو آخر أبواب كتاب الزكاة، وهو باب أهل الزكاة. وأهل الزكاة في الجملة يقسمهم الفقهاء إلى قسمين. القسم الأول من يعطى من الزكاة لمصلحته هو، والقسم الثاني من يعطى من الزكاة لمصلحة المسلمين. فمثلا الفقير يعطى لأي مصلحة؟ لمصلحة نفسه، وكذلك المسكين. ومثلا المؤلف قلوبهم لمصلحة من؟ المسلمين، العاملين عليها مصلحة المسلمين. ابن السبيل وفي سبيل الله لمصلحته هو. وقسمهم الفقهاء بهذا التقسيم، وسيأتينا إن شاء الله مزيد كلام. قال هم 8 أصناف. بدأ بعبارة لا يجوز صرفها في غيرهم من بناء المساجد والقناطر وسد البثوق. والبثوق معناه لو كان عندك مثلا سد أو اللي نسميه جربة ولا نحوها، ففيها جدار، والجدار هذا انكسر مع المطر انكسر، فهذا معناه أنك تسد الجدر هذا. وتكفين الموتى ووقف المصاحف وغيرها. يعني هذا يريد أن يبين لك أن القول الذي يقول بتعميم مصرف الزكاة وأنه يصرف في أوجه البر كلها ليس عليه الجمهور، وسيأتينا تفصيلا إن شاء الله. طبعا استدل على مصارف الزكاة بالآية الواردة في سورة التوبة إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. وقال الفقهاء رحمهم الله أن هذه الآية جاءت على قسمين. القسم الأول 4 الأولين للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم جاءت باللام، واللام تفيد إيش؟ التمليك. ولذلك يقولون ما يعطون هؤلاء 4 إذا أعطيتهم شيء من الزكاة فهو لهم لا يرد منه شيء. وإذا جئت إلى من بعدهم للفقراء والمساكين والعاملين عليها وفي الرقاب، قال بعدها وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل، جاءت بفي، وفي تفيد الظرفية، يعني أنهم يعطون لأجل ظرف معين، وما زاد إيش؟ يرد. فمثلا إذا أعطيت المسافر ابن السبيل الذي انقطع به الطريق، أعطيته ليصل إلى بلده، صار عنده زيادة، نقول ردها. في سبيل الله وهو الغازي جاهد وأعطيته 10,000، يحتاج في جهاده 5,000، نرد 5,000، وهكذا. هذا دليلهم من القرآن. من السنة حديث زياد الصدائي قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم
وأتيته فبايعته، فأتاه رجل فقال أعطني من الصدقة، قال إن الله لم يرضى بحكم نبي ولا غيره في الصدقات حتى حكم فيها فجزأها 8 أجزاء، فإن كنت من تلك الأجزاء أعطيتك. وهذا حديث زياد الصدائي في سنن أبي داود وابن ماجه وغيرهم، وإن كان في سنده مقال، لكنهم أيضا مما يستدلون به في هذه المسألة. تفضل. يعني الآية تقدمت بحصر إنما. نعم صحيح، أي نعم، فهو حصرها في 8 أصناف فلا تصرفها لغيره. ولذلك ابن قدامة رحمه الله وابن أبي عمر في الشرح الكبير، ابن قدامة في المغني والشرح، حكوا الإجماع على أن هذه المصارف هي مصارف الزكاة، إلا ما ورد، قاله ابن قدامة، قال إلا ما جاء عن الحسن وعن أنس من جواز إعطاء الزكاة في الجسور والطرق. نعم تفضل. أحدهم الفقراء وهم أشد حاجة من المساكين، لأن الله سبحانه بدأ بهم، وإنما يبدأ بالأهم فالأهم، فهم من لا يجدون شيئا من الكفاية أو يجدون بعض الكفاية أي دون نصفها، وإن تفضل قادر على التكسب للعلم لا للعبادة وتعذر الجمع أعطي. هذا الصنف الأول من أهل الزكاة 8 وهو الفقراء. قال بدأ بمسألة وهم أشد حاجة من المسكين، وهذه المسألة خلافية، هل الفقير أشد حاجة من المسكين ولا العكس، المسكين أشد حاجة من الفقير؟ المذهب يقول لا، الفقير أشد حاجة من المسكين. طيب ما دليلكم؟ قالوا أن النبي صلى الله عليه وسلم استعاذ بالله من الفقر، وفي الحديث أنه دعا أن يحييه الله مسكينا وأن يميته مسكينا وأن يحشره في زمرة المساكين، فدل على أن النبي صلى الله عليه وسلم عندما استعاذ من الفقر أن الفقر مرتبة أقل والمسكنة مرتبة أعلى. وقالوا لأن القرآن جاء فيه قوله تعالى وأما السفينة فكانت لمساكين يعملون في المدينة، فوصفهم بأنهم مساكين وأثبت أن لهم سفينة، فأثبت لهم الملك مع وصفهم بالمسكنة، فهذا دليلهم على هذه المسألة. طيب لماذا أنتم قدمتم الفقراء؟ قالوا لأن الله سبحانه بدأ بهم وإنما يبدأ بالأهم فالأهم، وهذا واضح. ما تعريف الفقير؟ قال من لا يجدون شيئا من الكفاية أو يجدون بعض الكفاية دون نصفها. إذن الفقير هو من لا يجد شيئا مطلقا أو يجد أقل من النصف، فإن كان يجد أكثر من النصف صار مسكين، صار مسكين. طيب ما مقدار الكفاية؟ باليوم ولا بالشهر ولا بالسنة؟ لا اللي يتكلمون عنه الفقهاء هنا بالسنة. دليلهم في ذلك الحديث المخرج في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم كان ينفق على أهله نفقة سنة، وما بقي يجعله في الكراع والسلاح وعدة في سبيل الله. قالوا فهذا الدليل دل على أن النبي صلى الله عليه وسلم كان ينفق نفقة سنة، وهذا الذي كان يتكلم عنه الفقهاء دائما في أبواب مختلفة ومتفرقة، يقدرون النفقة بالسنة. نعم. تتجاوز السنة سفينة وكانت المساكين تجدهم عن سنة سنتين ثلاثة. أي تتجاوز السنة يعني مثلا مسكنة مثلا بدليل السفينة تدوم سنتين ثلاث مع المساكين. صحيح. هو شوف سيأتينا بعد قليل أنه لا يلزم أن المسكين لا يوجد له ملك، قد يكون عنده بيت وعنده سيارة ومع ذلك نصفه بأنه مسكين. يعني لو افترضنا، طبعا نحن لما قلنا أن الفقهاء يقدرونها بسنة، الفقهاء المعاصرون الآن لا، يقولون نقدرها بالشهر، لأن الوضع اختلف الآن، رواتب الناس صارت بالشهر. ولذلك سمعت فتوى لأكثر من أحد من الفقهاء المعاصرين، الشيخ سعد الخذلان وغيرهم، قالوا العبرة بالشهر. فمثلا لو عندنا شخص راتبه ما يكفيه إلا نصف الشهر أو أقل من نصف الشهر، نقول هذا فقير. وإذا كان راتبه يكفيه لأكثر من نصف الشهر لكن لا يكفيه كله، قلنا هذا مسكين. واضح؟ فالزمان لا شك أنه يختلف وما يترتب عليه يختلف، لكن أقصد هنا لما قال الكفاية يقصد الكفاية ما مقدارها؟ مقدرة بالسنة. نعم.
قال وإن تفرغ قادر على التكسب للعلم لا للعبادة وتعذر الجمع أعطي. يعني شخص يقدر على التكسب وقال أنا أريد أن أتفرغ للعلم ولا أستطيع أن أجمع، لأن قيد هنا مهم، قال تعذر الجمع، ما أستطيع أن أجمع بين طلب العلم وبين التكسب، فأنا أريد أن تعطوني من الزكاة وأتفرغ للعلم. قالوا ماذا؟ يعطى. طيب ولو العكس، تفرغ للعبادة، قال أتفرغ للعبادة ولا أتكسب، قالوا لا يعطى. طيب لماذا قلتم في العلم يعطى وفي العبادة لا يعطى؟ أيوة، قالوا أن العلم نفعه متعدي ويستفاد منه، وأما العبادة فنفعها قاصر، والعبادة نفعها قاصر. والثاني المساكين الذين يجدون أكثرها أي أكثر الكفاية أو نصفها، فيعطى الصنفان تمام كفايتهما مع عائلتهما سنة. ومن ملك ولو من أثمان ما لا يقوم بكفايته فليس بغني. نعم، هذا الصنف الثاني من أهل الزكاة وهم المساكين. وعرف المسكين بأنه الذي يجد أكثر الكفاية أو نصفها، يجد أكثر الكفاية أو نصفها لكن لا يجد تمامها. طيب بالنسبة للفقير والمسكين كم يعطون؟ قال يعطون تمام كفايتهما مع عائلتهما، يعني لا نعتبر فقط أشخاصهم بل نعتبرهم مع عائلتهم. فمثلا لو عندنا شخص كفايته في السنة 10,000، طبعا اليوم ما حد بيكفي 10,000 لكن نفترض مثال كفايته 10,000 وعنده 2,000 ريال، هذا فقير ولا مسكين؟ فقير. كم نعطيه؟ 80. هذا تمام الكفاية، نعطيه 8,000 إلى 10. ولو افترضنا أن عندنا شخص كفايته 10,000 وعنده 6,000، هذا مسكين ونعطيه كم؟ 4. أما من كان عنده 10 يعني حاجته 10,000 وهو يملك 10,000، هذا يخرجونه، يقولون هذا غني ولا يعطى. هذا معنى عبارة المصنف فيعطى الصنفان يعني الفقراء والمساكين تمام كفايتهما مع عائلتهما سنة، ولذلك نص هنا على السنة التي هي تقدر بها النفقة. ومن ملك ولو من أثمان ما لا يقوم بكفايته فليس بغني. هذا المسألة اللي أشرنا لها قبل قليل، شخص عنده بيت وعنده سيارة، يمكن عنده سيارة الولده أيضا، لكن ما عنده فلوس، ما عنده سيولة، ما عنده ما ينفق به على أولاده، أو عنده شيء قليل لكن ما يكفي. فلذلك قال ومن ملك، فيمكن أن يملك شيئا ولو من أثمان. ولو من أثمان هذا إشارة للخلاف. الأثمان وش هي؟ الذهب والفضة. الأثمان هي الذهب والفضة. فهل لو كان يملك الأثمان، يعني لو كان يملك ذهب وفضة، أيضا نعتبره حكمه فقير أو مسكين؟ يقول ومن ملك ولو من أثمان ما لا يقوم بكفايته فليس بغني. نعم. أي يسأل، قالوا يسأل ويكفى، أظن بيذكره بعد قليل أو في موضع آخر نسيت والله، سيذكره أنه يسأله ما كفايتك وما حاجتك وما مقدارها، ويكتفي بقوله ولا يحلفه، ما يحتاج أن يحلف في هذه المسألة. نعم. والثالث العاملون عليه، وهم السعاة الذين يبعثهم الإمام لأخذ الزكاة من أربابها كجباتها وحفاظها وكتابها وفسانها. هذا الصنف الثالث من أهل الزكاة وهم العاملون عليها. عرفهم بأنهم السعاة الذين يبعثهم الإمام، وهذا قيد، قال إيش؟ الذين يبعثهم الإمام، يعني لابد أن يكون هذا الساعي مكلف من قبل من؟ من قبل الإمام. الذين يبعثهم الإمام لأخذ الزكاة من أربابها كجباتها، يعني الذين يجمعونها، جبات الزكاة الذين يجمعونها، وحفاظها الذين يوكل إليهم حفظها. مثلا الآن قديما يجمعون الغنم هذه في مكان، لابد واحد يحرسها ويحفظها. وكتابها الذين يقيدون من الذي أخرج الزكاة وكم أخرج وهكذا. وقسامها، قسامها الذين يتولون قسمتها على من؟ الفقراء. دليلها من الآية قوله جل وعلا والعاملين عليها. ومن السنة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يبعث السعاة، وذكرناه قبل قليل أنه واجب.
ويعطيهم عمالتهم. وبعث عمر، فبعث النبي صلى الله عليه وسلم عمر، وبعث معاذ، وبعث أبا موسى، وبعث رجلا من بني مخزوم، وبعث ابن اللتبية. هذه كلها في الأحاديث أن النبي صلى الله عليه وسلم لما بعث ابن اللتبية في الحديث المشهور، فلما جاء ابن اللتبية قال إيش؟ قال هذا لكم وهذا أهدي لنا، يعني يقول هذه زكاة لكم اصرفوها، وأما هذه في الناس اللي مريت عليهم أعطوني إياها. فماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال أفلا قعد في بيت أبيه وأمه فينظر هل يهدى له أم لا؟ يقول كان يقول لو لم نبعثك لأجل أن تجبي الزكاة ما أهدي لك شيء. فهذه الهدية منعت لأجل مثل هذه المسألة. نعم. تفضل. وشرط كونه مكلفا مسلما أمينا كافيا من غير ذوي القربى، ويعطى قدر أجرته منها ولو غنيا، ويجوز كون حاملها وراعيها ممن منع منها. وشرط كونه، من هو؟ الذي يعمل على الزكاة، الذي صنف العمالة. نعم. مكلفا تشمل وصفين: بالغ وعاقل. نعم. ممكن شيخ تدخل فيها مكلف من قبل لا، مكلفا هنا المقصود بالغا عاقلا. نعم. أيوة، العامل على الزكاة لو كان غني يأخذ منها. حتى لو كان له راتب. أي نعم. أنا ما أدري ذكرت قبل قليل ولا سأذكر بعد قليل. هو الآن أصناف الزكاة منهم أغنياء ومع ذلك يعطون من الزكاة، ومنهم ناس ليسوا أغنياء. مثلا المؤلفة قلوبهم، النبي صلى الله عليه وسلم أعطى كما سيأتينا بعد قليل، أعطى صناديد كفار قريش وهم أغنياء أرباب أموال في مكة، ومع ذلك أعطاهم، ومثلهم العاملين عليها. لكن هل يفترق أن يكون يعطى أجرة محددة أو يعطى من الزكاة؟ هذا اللي يعبر عنه بعد قليل. ويعطى قدر أجرته منها، هل ما يعطاه أجرة ولا عمالة؟ المذهب أنها أجرة. واضح؟ ما يعطى مثلها، يعني يسمونها ما تقدر بقدر أمثاله من الناس. فمثلا الذي يعمل مثل هذا العمل كم يعطى؟ 10,000، نعطي هذا 10,000. الآن تقدر مثلا بالانتدابات فيما أظن، الذين ينتدبونهم الآن من هيئة الزكاة والدخل باليوم، والانتداب في اليوم معروف حسب رتبة الموظف وحسب. نعم. وشرط كونه مكلفا، قالوا لأن العمالة نوع ولاية، والولاية يشترط فيها التكليف. مسلما، هذا الشرط الثاني. لماذا؟ قالوا لأنه بعد قليل سيذكر أن من شروط العاملين عليها أن يكون أمينا، وما دام أنه يشترط فيه أن يكون أمين فالكافر لا يوصف بذلك. قالوا لأن هذا العمل اشترطت فيه الأمانة فيشترط له الإسلام، وقياسا على الشهادة، ولأن هذه العمالة ولاية على المسلمين وليس للكافر ولاية على المسلم. قال جل وعلا: ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. وقال عمر رضي الله عنه: لا تأمنوهم وقد خونهم الله. قال أمينا، قالوا لأن الذي ليس بأمين قد يخون ويذهب بالمال ويضيع حق الفقراء، فهذا يستبعد. كافيا، إيش معنى كافيا؟ قالوا قادرا على العمل. قالوا كافيا يعني قادرا على العمل قويا عليه، لقوله جل وعلا: إن خير من استأجرت القوي الأمين. وقد ذكر قبل قليل صفة الأمانة أو شرط الأمانة، وهنا شرط إيش؟ القوة. ولذلك الولايات كما يقول ابن تيمية في كتابه السياسة الشرعية، يقول الولايات تقوم على شرطين: الأمانة والقوة. قال: من غير ذوي القربى. من غير ذوي القربى، ذوي القربى هم المؤمنون من قرابة النبي صلى الله عليه وسلم من بني هاشم ومواليهم، هذا المقصود. قالوا لأن الفضل ابن العباس والمطلب بن ربيعة سأل النبي صلى الله عليه وسلم العمالة على الصدقات، فقال: إن هذه الصدقات إنما هي أوساخ الناس ولا تحل لمحمد ولا لآل محمد.
ثم قال ويعطى قدر أجرته منها ولو غنيا. ولو غنيا يعني ولو كان غنيا. هنا ولو غنيا هل هو إشارة خلاف؟ لا، ليس إشارة خلاف ولو هنا، يعني حتى ولو كان غنيا يعطى منها. نعم، لأنه لا خلاف في المذهب في هذه المسألة أنه يعطى سواء كان غنيا أو فقيرا. قال ويجوز كون حاملها وراعيها ممن منع منها. طبعا ذكرنا قبل قليل أنه يعطى أجرته منها ولو كان غنيا. سيأتينا حديث نكرره في هذه المسألة وفي غيرها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تحل الصدقة إلا ل5، لا تحل الصدقة إلا ل5، وذكر منهم وعامل عليها، وذكر منهم غيره كما سيأتي إن شاء الله. ويجوز كون حاملها وراعيها ممن منع منها. الآن هو ذكر قبل قليل في مسألة من يوصف بأنه من العاملين على الزكاة، قال هم جباتها وحفاظها وكتابها وقسامها. طيب، هل يدخل في العاملين عليها الحامل لها والراعي؟ يقول لا، يجوز كون حاملها وراعيها ممن منع منها. حاملها، إيش معنى حاملها؟ الذي يحملها، يوصلها مثلا من صاحبها ممن تجب منه الزكاة إلى المكان الذي تجتمع فيه الزكاة، أو يرعاها، يقوم يسرحها ويروحها. قال هذا لا يشترط فيه الشروط السابقة، فلو كان كافرا صح، ولو كان من ذوي القرابة صح. واضح؟ لماذا؟ لأن هذا ما يقوم بعمل. الذي يقوم بعمل يؤثر في حكمها هم السابقين الذين ذكرهم، الذين جباتها وحفاظها وكتابها وقسامها، هؤلاء هم الذين يقومون بعمل يؤثر، لأن الجابي يمكن يأخذ من بعض الناس ويخلي بعض الناس، وهذا يؤثر في حكم الزكاة، يمكن يحابي فيها. والكاتب يمكن يقيد أنه أخذ من فلان وأنه أعطى فلان وهو لم يأخذ ولم يعطي، وهذا يؤثر في حكم. وكذلك الذي يقسم يعطي بعض الناس ويترك بعض، فهؤلاء يؤثر. أما الذي يتولى مهمة أدائية، يعني مثلا يأخذ الشاه ممن وجبت عليه الزكاة ويوصلها إلى المراح، هذا ما يؤثر في الحكم. واضح؟ ها؟ لا، ما يشترط فيه الشروط السابقة. نعم، لا يشترط فيه الشروط السابقة. نحن اشترطنا 5 شروط: أن يكون مكلفا مسلما أمينا كافيا من غير ذي القربى. أما إن كان ممن يقوم مثلا برعي الغنم فقط أو بإيصالها وحملها من مكان لآخر فلا نشترط فيه الشروط السابقة. هل يعطى من الزكاة ولا ما يعطى؟ طبعا إذا كان كافر يجوز إعطاه من الزكاة ولا لا؟ ها؟ إذا كان من المؤلف، بس أنا ما هو من المؤلف. الصنف الرابع المؤلفة قلوبهم، جمع مؤلف وهو السيد المطاع في عشيرته، ممن يرجى إسلامه أو كف شره، أو يرجى بعطيته قوة إيمانه أو إسلام نظيره، أو جبايتها ممن لا يعطيها، أو دفع عن المسلمين. هذا الصنف الرابع وهم المؤلف قلوبهم. جمع مؤلف، طبعا دليلها من القرآن قوله جل وعلا في الآية إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم. وسيأتينا أدلة كثيرة عليها من السنة. من السنة حديث أبي سعيد قال بعث علي وهو باليمن بذهيبة، علي بن أبي طالب بعث بذهيبة، يعني لا تزال في ترابها. ومر بنا الحديث هذا إذا تذكرون في حكم زكاة المعادن. فقسمها رسول الله صلى الله عليه وسلم بين 4 نفر، بين الأقرع بن حابس وعيينة بن حصن وعلقمة بن علاثة ثم أحد بني كلاب. فغضبت قريش وقالوا تعطي صناديد نجد وتدعنا، فقال إنما فعلت ذلك لأتألفهم، إنما فعلت ذلك لأتألفهم. طيب ما وجه الدلالة فيها؟ لكن الذهيبة هذه هل هي زكاة؟ أبو عبيد صاحب كتاب الأموال يقول الذي كان يؤخذ من أموال أهل اليمن هو الصدقة والزكاة،
فدل على أن هذه الذهيبة كانت من الزكاة. نعم. دليل آخر أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطى صفوان بن أمية في غزوة حنين واديا من إبل، وهل كان حينها مسلم ولا كافر؟ كان كافر، لأنه قال أعطني مهلة، أظن قال 4 أشهر أفكر وأنظر في أمري، ثم أسلم بعد ذلك، لكن كان حينها لما أعطاه النبي صلى الله عليه وسلم غير مسلم. والدليل الثالث ما روى ابن جرير وغيره عن ابن عباس أن قوما كانوا يأتون النبي صلى الله عليه وسلم فإذا أعطاهم مدحوا الإسلام وقالوا هذا دين حسن، وإذا منعهم ذموه وعابوه، وفيهم نزل قوله جل وعلا فإن أعطوا منها وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. فدل على وجه الشاهد النبي كان يعطيهم، مع أنه كان يظن منهم من بعضهم أنه ربما يذم الإسلام ويذم هذا الدين. الدليل الرابع أن أبا بكر رضي الله عنه أعطى عدي بن حاتم والزبرقان بن بدر، مع أنهما كان ممن حسن إسلامهما. عدي بن حاتم كان ممن حسن إسلامه، بل إنه روى كثيرا من الحديث، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم كان قد أعطاهما لأنهما كان من زعماء عشائرهما في أماكنهما، فكان يرجو أن يتألفهم حتى يأتوا بأقوامهم. ولذلك قالوا هنا المؤلف قلوبهم صنفان: كافر ومسلم، كافر ومسلم، فليس المقصود بالمؤلف قلوبهم الكفار فقط، بل كافر ومسلم. والمصنف هنا ذكر الكافر، قال ممن يرجى إسلامه أو كف شره، هؤلاء الكفار. فالصنفين الأولين إسلامه أو كف شره، هذا يتعلق بالكفار. والمسلمون أو يرجى بعطيته قوة إيمانه، يعني مسلم لكن ودك أنه يتقوى إسلامه فتعطيه، أو إسلام نظيره، أو جبايتها ممن لا يعطيها، أو دفع عن المسلمين. فذكر أن الذي يعطون من المسلمين 4 أصناف: من يرجى بعطيته قوة إيمانه، أو إسلام نظيره، أو جبايتها ممن لا يعطيها، يعني أن تتوقع أنه هو له كلمة في جماعته فبتعطيه من الزكاة حتى يقدر يجبيها ممن منع، أو دفع عن المسلمين، يعني يكون من أهل الثغور والأطراف في بلاد المسلمين، فهم يدافعون عن المسلمين ويحاربون الكفار فيعطون منها. هذا بالنسبة للمؤلف قلوبهم. هو عرفها قال السيد المطاع، السيد المطاع. قالوا لابد من هذين القيدين، أن يكون سيدا، طبعا سيد لابد أن يكون إيش؟ رجل. فلو كانت امرأة وهي سيدة في قومها على كلام المصنف لا، وإن كان في المذهب وجه قالوا نعم، بدليل بلقيس ولا نعم ملكة سبأ، نعم ذكروها في مثل هذه المسألة. والثاني أن يكون مطاعا في عشيرته، أن يكون مطاعا في عشيرته. أما إن كان هو سيد لكن ما حد يطيعه ولا بيأثر على جماعته ولا شيء، فهذا بس تصرف له الزكاة خسارة. نعم. فلذلك هذان القيدان مؤثران في حكم المسألة. هنا يذكرون مسألة، وهي هل المؤلفة قلوبهم لا يزال حكمها باق أم انقطع؟ يعني هل لا تزال حكم المؤلفة قلوبهم باقي أم انقطع ما عاد لها حاجة؟ لماذا هم بنوا هذه المسألة؟ لأنه آخر قالوا من أعطى المؤلفة قلوبهم أبو بكر، أعطى عدي بن حاتم والزبرقان المدر، لما جاء زمن عمر منع، عثمان منع، علي بن أبي طالب منع. المذهب يقول لا يزال حكمها باقي ولم ينقطع، وهذا معتمد المذهب، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعطي المؤلف قلوبهم في أخبار مشهورة. قالوا وأما امتناع عمر بن أبي طالب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب رضي الله عنهم عن إعطاء المؤلف قلوبهم فلعدم الحاجة لإعطائهم، فلا تلازم بين الأمرين. يصح أن نقول حكم المؤلف قلوبهم باقي، لكن إذا لم نكن محتاجين لإعطائهم لا نعطيه. واضح؟ أيوة. الرواية الثانية عن الإمام أحمد، وهي وفاقا للمالكية والحنفية، يقولون قد انقطع حكمهم. قالوا لأن استدلوا بالفعل ذكرنا فعل عمر وعثمان وعلي. قالوا ولأن حكم التأليف ثبت لمعنى معقول، وهو الحاجة لتأليفهم للإسلام، وقد زال هذا الحكم. بس أكمل المسألة. في رواية ثالثة وفاقا للشافعية أن حكم المؤلف قلوبهم انقطع في حق الكفار دون المسلمين. فهذه 3 روايات عن الإمام أحمد، لكن المعتبر منها في المذهب
أن حكم المؤلف قلوبهم لا يزال باقي ولم ينقطع. إيش معنى قلنا ينقطع؟ يعني هل باقي حكمهم تصرف لهم الزكاة ولا ما يستحقون؟ لأن على كلام الإمام الشافعي يقول خلاص ما عاد عندنا 8، عندنا 7 فقط، والمؤلف قلوبهم انتهى حكمهم. تفضل. وجه الدلالة من استدلال حكمة إيه؟ وجه الدلالة أنها كانت امرأة وكانت مطاعة في عشيرتها. لا ما فيها تأليف، هو فقط أن نحن نتكلم هل لابد أن يكون رجل، لأن قلنا هو السيد المطاع. لو كانت امرأة مطاعة في عشيرتها هل تأخذ حكم الرجل ولا لا؟ هذا بحث المسألة. نعم. أو كف شر الكافر يعطى. إيه؟ لو كان مسلم شريف يعطى بباب الأولى. طبعا إذا كان مسلم ويخشى شر على المسلمين نعم يعطى. تفضل. العمال إيه يقصد الشيخ بعض العمال الذين يعني يتحصل مسلم لكن ما يصلي يمكن ولا يلتزم بأحكام الإسلام ولا غيره، فإذا كان يرجى أن يتقوى إسلامه فيعطى لا إشكال. نعم. تفضل. مؤلفة قلوب يعني توصل يعني مثلا انها تكون وقتيه اذا زادت المصلحه ان يستبعدون. إيه هو بيذكرها الآن بعد قليل، بيذكر العبارة هذه اللي أنت تشير لها. نعم تفضل. ويعطى ما يحصل به التأليف عند الحاجة فقط، فترك عمر وعثمان وعلي إعطاءهم لعدم الحاجة إليه في خلافتهم لا لسقوط سهمهم. أيوة قال ويعطى بقيدين. لاحظ أنه ذكر قيدان أو ذكر قيدين. القيد الأول ما يحصل به التأليف، والقيد الثاني أن تكون الحاجة قائمة لذلك. قال ويعطى ما يحصل به التأليف عند الحاجة فقط. طيب هو يريد أن يشير لك إلى الرواية الثانية في المذهب التي تقول انقطع. قال فترك عمر وعثمان وعلي إعطاءهم لعدم الحاجة إليه في خلافتهم لا لسقوط سهمهم، يعني أن سهم المؤلف قلوبهم لا يزال باقي، لكن عمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم لم يعطوهم. لماذا؟ لعدم الحاجة. وهذا اللي كان يقوله الشيخ حامد، أن ما دام ما في حاجة لا نعطيه، وهذا هو الذي يقرره المذهب. تعطيه إذا كان في فعلا تأليف لقلبه وكانت الحاجة قائمة. نعم. أذان ولا باقي؟ تفضل. فإن تعذر الصرف إليهم رد على بقية الأصناف. فإن تعذر الصرف إليهم رد على بقية الأصناف. هذه العبارة استشكلها الشيخ ابن عثيمين رحمه الله. قال أنتم قبل قليل تقولون سهم المؤلفة قلوبهم ما سقط، وأنتم تقولون إن تعذر الصرف إليهم رد على بقية الأصناف. وجه الاستشكال قال يفهم منها أنه سقط، هذا أمر. يفهم أمر ثاني أنكم تقولون رد على بقية الأصناف، أنه يلزم أن تؤدى الزكاة لعموم الأصناف، لأن في مسألة بتأتينا في آخر الباب. الآن ذكر الله 8 أصناف في الآية. إذا أخرجت الزكاة هل لابد أني أعطي كل واحد من 8 ولا أعطي صنف واحد من 8 ولا أعطي شخص واحد من صنف واحد؟ هذه 3 أقوال في المسألة. تمام. المذهب أنه يجوز أن تعطي صنف واحد وشخص واحد ولا يلزم التعميم. الشافعي ماذا يقول؟ يقول يلزمك تعمم على 8 ومن كل صنف 3، لأن الله قال للفقراء وهذا جمع، وأقل الجمع كم؟ 3، والمساكين وهذا جمع وأقل الجمع 3. فهذا مذهب الشافعي رحمه الله. وأما الحنابلة فالشيخ ابن عثيمين يقول الآن هذه العبارة قولكم رد على بقية الأصناف يفهم منها أنكم تقولون بقية الأصناف، يعني أنه لابد من تعميم الأصناف. ولذلك ابن مفلح والمرداوي في الإنصاف قالوا هذه العبارة هي مخرجة على القول الثاني بأن مصرف المؤلف قلوبهم قد انقطع وخرجوا من الإشكال. طبعا هذا الكلام قبل الشيخ ابن عثيمين رحمه الله، فهم ذكروا مثل هذا الإشكال. أو توجيه آخر قالوا لا، العبارة على ظاهرها ولا يلزم من هذه العبارة أن مصرف في المؤلفة قلوبهم انقطع،
وإنما المقصود رد على بقية الأصناف، يعني إذا كان ما في حاجة بالقيدين السابقين وليس فيه تأليف، فنقول يرد على يعني يعطى بقية الأصناف حسب القاعدة التي ذكروها. ولعل هذا أوجه يعني في تقريب العبارة، لأن أحيانا قد يتجوز الإنسان ويتسمح في عبارته، فإذا نظرت إليها بمعيار النقد تقول تحتمل كذا وتحتمل كذا، هو ما جت هذه الاحتمالات في باله أصلا. واضح؟ يعني أحيانا بعضنا يقول كلمة فيفهمها بعض الناس فهم آخر، وهذا الفهم الذي فهمه ليس أصلا على باله ولم يطرأ عليه. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.